الفتاة الغنية. ماذا سأفعل؟ سآكل الفشار. ماذا أفعل؟ فالأرى ماذا يوجد لدي في الثلاجة؟ أنا جائع كثيرا. لا أريد أن أكل. ماذا أفعل؟ سألعب الكمبيوتر. حسنا، انتهيت. وعندما حل الليل سأذهب إلى النوم. الفتاة الفقيرة. ماذا سآكل؟ فأنا ليس لدي الطعام. حسنا، سأبدأ بالغسل. ماذا أفعل؟ حسنا، ماذا أفعل أيضا؟ أنا ليس لدي الطعام. حسنا، سأبدأ بالتنظيف. ماذا أفعل؟ يلا سوء. لدي سوى القمامة والملابس القديمة فقط والمكنسة. هذا حظ سيء. يا إلهي، ماذا سأفعل؟ حتى سأنام في الصندوق اليوم. الفتاة الغنية. ما هذه ملابسي؟ إنها قديمة. حسنا، سأغيرها. ماذا ألبس؟ حسنا، سألبس هذا. تضع هذا هنا. وأيضا سأتفرج على التلفاز لن ألعب هذه المرة. نعم. إن البيت وسخ. قد تذكرت. لا أريد أن أنظفه أنا. سأجبر خادمة. وبعد مجيء الخادمة، من يا آتية. حسنا. إنها خادمة. هي تفضل. حسنا، أين ضع ملابسي؟ لو سمحتي دلين على البيت كله. لا يحتاج. أنت تدلينه كله. حسنا، هذه ملابسي للطبخ والتنظيف. هذه للخدم. جلب الطعام. وهي في الأرض. حسنا، سأبدأ. حسنا، سأخرج. وأذهب أولا إلى الحمام. حسنا، هذا ينظف جيدا. حسنا، سأنظف البيت. وبعد تنظيف البيت كله سأرجعها أنني أكملت. حسنا. الفتاة الفقيرة. لا يوجد أحد ينظف البيت مع إني فقيرة. هل يوجد أحد؟ كلا. ماذا أحكي؟ سأكنسه لحالي. حسنا، سأكنسه ونظف. حسنا، إنه ينطفئ ويشتغل. يا لحظي. أنظف البيت كله. وبعد تنظيف البيت حسنا، سأرجعها حيث ما كانت. سأنتظر حتى يأتيني طعاما من هنا ومن هنا، وإلا سأبعث في الزبالة في القمامة.
الفتاة الغنية. هي اطبخي لي كلا كلا، لا تطبخي لا تطبخي. لماذا؟ لأني تعجب طعما من المطاعم أحسن من طعام. هو مالي. أنا ذا الفقيرة. ماذا سأشتري؟ لماذا سأشتري هذا بكم؟ $5. شكرا لك. هنا وأبدأ بالأكل. أرجوك أعطيني الماء والطعام. الفقيرة ولا يوجد لدي أي شيء. حسنا خذي هذه البطاطس وأذهبي وأقربي من وجهي. حسنا شكرا لك، شكرا لك. ما هذا الحال؟ اعطيني بيتزا لو سمحت. اشتري لي بيتزا لو سمحتي. اغمي عن وجهي. ماذا حدث بنقودي؟ نقودي. ما هي؟ مو في الأذهان. ما هذه المائدة أنا أريدها أنا. طبعا هذه كانت حلقة اليوم، وإن شاء الله تعجبكم. وطبعا أنا رح لكم عن حلقات عن ماي بلاي هوم. وباي، وإن شاء الله يعجبكم الفيديو. لا تنسوا اللايك والشير والسبسكرايب والكومنت. وباي، نتقابل بحلقة جديدة.